السلام عليكم، واش الاخوان كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو اخوت بغيت نهضر لكم انا واحد ال plan. جيت نهضر في هذا الفيديو اللي جيت نديرو خصيصا ليكم الخوت، وهاد القناة هذه كاملة راه مديوره للشعب، هي مديوره للدراري باش نعطيهم نصائح باش ما يوقعوش في المشاكل. المهم الدراري الجداد تابوناو عندي في la chaîne، ديروا شي like، شي commentaire، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ويلا نبداو. وبغيت نشير لواحد النقطة الخوت، كاينين واحد جوج اسئلة غادي نجاوب عليهم في الاخر ديال الفيديو. هاد جوج اسئلة هادو هما: شحال غادي تقدني ديال الفلوس من تركيا للطاليان؟ والسؤال الثاني اللي هو الطريق ديال تركيا واش مازال دوازه ولا مزيره؟ المهم هاد جوج اسئله، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي نقول لكم وغادي نجاوبكم على جوج اسئلة في التالي ديال الفيديو. الحاجة اللي بغيت نقول لكم الخوت، بالنسبة للدراري اللي باغيين يهاجروا، غادي تمشي تطلع تركيا اخويا، نعطيكم واحد ال plan زوين كنت باغي نديرو انا. المهم طلعوا تركيا، غتحركوا على راسكم. طلع تركيا ماشي على اساس الهجرة، غادي تطلع تخدم، غادي تطلع تدمر واحد العام ولا عام ونص، عام ولا عام ونص، غتريح تصبر تما، غتشوف شي خدمة ومعاها السكن، فهمتي؟ خدمة مع السكن، غادي تخدم وغادي تسكن، ما غتخلص لا سكنه لا والو، تخلص الماكلة ديالك وصافي. غتجمع الفلوس بال bien، فهمتي؟ غتجمع واحد جوج البريكات ولا ثلاثة البريكات ولا اربعة كاع، وتهبط للمغرب. غتهبط للمغرب، غتحاول تدبر في contrat. كاينين شي contrat دابا، راه كاينين شي دراري خصوصا شي معرفة وكذا، اربعة خمسة تجيب contrat دابا طاليان. بالنسبة لهاد الدراري اللي ما عندهمش الباك، وكاين plan اخر بالنسبة للدراري اللي ما عندهمش الباك، غديروا واحد ال plan، غتمشيو ديروا دراسة ديال اللغه. الدراري اللي قارين، تهضر على الدراري اللي قارين شوية في هادشي، قراو شوية français كدا لون، غتمشي دير اخويا دراسة ديال اللغة الالمانيه، تقرا اللغة الالمانية 6 شهور، 7 شهور، عطيك هنايا 9 شهور، غادي تتعلم، غادي تاخذ ال B2 وغادي تدفع ال Ausbildung ديال المانيا، التكوين المهني في الالمان. انت سيدي غدوز ديك 9 شهور، ماشي مشكل، تخلص فلوس هذيك 2 مليون ولا 3 مليون ولا 4 مليون اللي جبتها من تركيا، غادي تخلص على روحك، تخلص باش تدوز، باش تقرا اللغة وباش دير واحد التكوين صغير، يعني formation صغيرة في مركز اتلانتيك ولا في اي مركز، ولكن يكون معترف به دوليا. داك الدبلوم اللي غتاخذ على حسب الدبلوم. دابا انت مثلا غتقرا واحد الدبلوم، مثلا لنفترض انك باغي تقرا باغي دير التمريض، باغي دير التمريض في الالمان، غدير التمريض هنايا، infirmière هنا، غدير واحد 6 شهور، غدوز فيه واحد formation، غتاخذ ديبلوم. من بعد غادي تشوف سميتو les collèges في الالمان، غتدفع لهم على اساس انك باغي تمشي تقرا في l'infirmière، غتدفع لهم وديك الساعة يجيك القبول، حيت انت اصلا déjà عندك ال B2 في الالمانية وعندك ديبلوم، يعني انت مقبول طاير. غتصبر عام من حياتك، نعطوك عامين، عام في الخدمة وعام غادي تقرا فيه اللغة وغادي تقرا فيه وغدير فيه، تاخذ فيه ديبلوم. غتدفع اخويا، غتمشي معزز مكرم، ما كاين لا طيارة لا يونان لا بلغاريا لا عسكر لا استحمص، éviter لك هاد المشاكل كاملة. هذيك الطريق ديال تركيا راه المهم ما غادي نقول لكم شنو كاين في التالي ديال الفيديو. بالنسبة للدراري اللي عندهم الباك وباغيين يطلعوا يهاجروا، راه عندكم طرق الخوت، كاينين طرق، كاينين تقابل اللي الدراري ما عارفينهمش، بحال هاد اللعيبة ديال ال Ausbildung هادي راه ما على بالش بنادم بزاف، كاين اللي على بالو وما عندوش فلوس، فهمتي؟ هاد ال Ausbildung راه واحد ضامن لا والو، ما كاين لا ضامن حتى لعبه. غادي تمشي تقرا اللغه، الحاجة اللي كتحتاج فلوس باش تقرا اللغة وباش تقرا دير ديك formation ديال 6 شهور ولا 3 شهور. بعض المرات كاينين شي مراكز، فهمتي، مراكز عاديين هكا ديال يديروا دورات تكوينيه، راه تيقريوها 3 شهور، 6 شهور كاع ال maximum، ما يطولش معاه. ماشي في التكوين المهني، اللي التكوين المهني راه كطول فيه، كتبقى فيه عامين ولا عاد تاخذ ديبلوم وداك الشيء هذاك تاخذ حتى هي ماشي هذا بقى. راكم عارفين نتوما، بلا حتى انني ندوي ونقول لكم هاد البلانات. المهم الدراري اللي عندهم الباك، تقراو اللغات نتوما نفس ال système بحالكم بحال الدراري هادي. واللي بغى يدفع كاينه الالمان ال Ausbildung، وال Ausbildung دابا بزوين، ما فيها ضامن لا والو. كاين plan اخر ديال الطاليان، تمشي تقرا في الطاليان. يا الطاليان ولا اسبانيا. كاين الطاليان، كاين اسبانيا، ولكن اسبانيا هي خصك تقرا اللغة ديالها. كتقرا الاسبانيوليه، تاخذ ال B2، دفع ليهم. هذه هي الحاجة اللي يكون ضروري، خصك يكون عندك الضامن، وتكون عندك في ال compte ديالك تبلوكي واحد المبلغ ديال 8000 اورو على ما اعتقد، اللي هي واحد 8 البريكات ولا 9 البريكات، قرابة حتى 10 البريكات، ما متاكدش 100، ولكن المهم 10 المليون كاع انت تحط، تسلف وتكلف وكذا، فهمتي؟ حتى بغاو يبلوكيو لك في ال compte، ملي تمشي تما كيبقاو يصيفطوا لك. دابا البنكه كتكون مبلوكي على حسب ال collège اللي باغي، الجامعة اللي باغي تمشي ليها، كيبقاو يصيفطوا لك كل شهر واحد المبلغ، واحد القدر، مثلا 600 اورو، مثلا 6000 درهم، 6000 درهم كيصيفطوها لك كل شهر. كتبقى انت هذيك 6000 درهم كيصيفطوها لك، انت كتعاود تصيفطها لمواليها اللي سلفوك اياه هنا في المغرب. هذا هو plan، فهمتي؟ هذا ال plan هذا راه زوين الدراري ديالو، فهمتي؟ فهمتي، راه شحال من واحد تيهضر عليه اخوتي في اليوتيوب، وبنادم راه باغي لكم افاده، فهمتي؟ ماشي طريق تركيا. راه دابا نجاوبكم على ديك اللعيبة ديال واش الطريق باقا دوازه ولا ما دوازاش. المهم الطريق ديال تركيا دابا راه راكم عارفين، بلغاريا بعدا، بلغاريا ما كاين فيها لا رحله لا والو، ما تبقاش زعما تحلم بشي رحله من ديك الدوله. زادوا العسكر، الكرياجات كاع، الكرياجات تما ضربوا عليهم دوره كاع، سدوهم. شفت في الاخبار اسين كيسدوا التقابل اللي تقبوهم الريبيريات كاع سدوه. قلت لكم الخوت، الطريق ديال بلغاريا دابا بلا ما تبقاوش تحلموا به، خصوصا من جهة الرحله. تسليما يقدروا يدوزوا، كاينين كيدوزوا بعباد الله في التسليمه، ما غاديش انا نعمم. تسليمه اخويا، هادوك شي عارفوا الطريق، هادوك شي فهموا البلانات، ماشي بحال الدراري اللي غيضربوا رحله. غادا تضرب رحله اخويا ولا اختي ولا شوف نتوما groupe ديالكم، غتمشي غتضرب رحله من ديك البلاد، غادي تصدق مشدود، غيشدوك، غادي يمحطوك عصا، غيرجعوك. رجعتي تشديتي، الا شدوك الاخرين تاني. تواركا، تواركا كانوا شحال هادي كانوا كيديروا جامع مع بنان، كانوا يجوا الدراري تيبغيو يقطعوا. بالنسبة للدراري اللي ما عرفش هاد اللعيبة، كانوا العسكر ديال التواركا تيشوفوك جاي باغي تقطع الحدود، هما تيعاونوك وهما كيدفعوك، سير الله يسهل عليك، غير ما ترجعش عندنا، ملي ترجع عندنا راه غادي نشدوك ونديوك لل camp، ال camp مرويكوس direct. هذه هي باش خايبه. تواركا كانوا كيديروا الجميل، دابا ولاو مزيرين، مع خصوصا دابا ولات معاهم، فهمتي؟ عندهم علاقة زوينة مع بلغاريا، مزيرين من جهة بلغاريا اكثر من جهة اليونان. راه حتى اليونان هي مزيرين دابا، ماشي غير دابا. راه عندك اسيدي، راه من مورا كورونا ما بقاش كنشوف واحد النسبة ديال المهاجرين قلالت، وعاد دابا راكم شايفين، شوف الميريكان شحال من واحد هاجروا، ترامب تا هو جاب هذيك السياسة الجديدة ديالو، شحال من واحد جرى عليها، يعني فهمتي؟ بنادم غير قانوني كلشي جرى عليه. الالمان حتى هي باغا دير هاد ال plan ديال المهاجرين. بالنسبة واحد التوضيح الدراري، بالنسبة للدراري اللي تيشاهدوني وهما كاينين في الطليان ولا في اسبانيا ولا في اي دولة كانوا فيها، ما طلعوش للالمان كاع. اي واحد ما عنده لا ورقة لا زوج ما طلعش اخويا للالمان، ما عندك ما دير فيها الالمان. كيمشيو لها الدراري اللي بوريقاتهم، بحال صحاب ال Ausbildung، صحاب الدراسه، اللي عنده وراقي كدا en règle راه تيطلع تما ويخدم normal، ما كاين اللي يدوي معاه. المهاجرين دابا راه تيشدوهم واش يرجعوهم، فهمتي؟ دابا راه ولاو غيديروا هذا القانون هذا، اتفقوا عليه وكذا، راه غاديين يديروا. المهم attention الدراري. اش قلت لكم الخوت؟ فين خليناها؟ خليناها في الطريق ديال قلت لكم من جهة بلغاريا ما تحلموش بها. جيت اليونان شوية شوية كيدوز، فهمتي؟ دوز واحد النسبة ديال، فهمتي، نقول لك واحد 5 من كل 50 واحد ولا 10 من كل 100 واحد اللي تيدوز. راه صعاب اخوتي الطريق. انا مشيت، فهمتي، ما كنفشلش بنادم. بغيتي تمشي تضرب اخويا دبر راسك، انا ما غاديش نمنعك ولا نقول شي حاجه، غير بغيت، فهمتي، نقول لك attention، انتبه ما ديرش شي خطوه، دير شي خطوة غادي تصدق طايح في الحدود، راه مشكله، ولا شدوك راه صافي ما بقى عندك والو، الحلم ديالك ضاع تبخر، تصدق راجع المغرب غتولي تندم، تقول واه علاش انا رجعت للبلاد، فهمتي؟ كتولي تقول تندم في راسك. هاك عطاوك المنع، منع عاطينك فيه عامين ولا 3 سنين ولا 5 سنين، شوفوا شحال كيعطيو في داك المنع ديالهم. اللهم خويا، فهمتي، فكر فكر قبل ما دير شي خطوه، ما ديرش شي خطوة وانت باقي ما فهمتي، ما مخططش مزيان، ما مبلانيش. ما تشوف حتى تشوف الطريق كيفاش دايره، واش دوازه واش ما دوازاش، ديك الساعة توكل على الله. جيت اليونان خوتي كما قلت لكم كيدوزو واحد 10 من كل 100 واحد، وهذوك اللي كيدوزو راه سبحان الله، يعني كل واحد وكيفاش مقدر لله سبحانه وتعالى كيفاش غادي يوصل، فهمتي؟ كل واحد وكيفاش الزهر ديالو. بالنسبة للفلوس اخوتي، السؤال الثاني اللي هو كيهضروا فيه الدراري، لا اللي كيسولوا فيه الدراري، الفلوس شحال ديال الفلوس تقدني؟ انا ما نقدرش، لا انا لا هذاك لا هذاك لا حتى شي واحد ما يقدر يقول لك شحال ديال الفلوس غادي تقدك. على حسب، انا نعطيك واحد، فهمتي، نعطيك واحد الرقم تقريبي اللي هو غنقول لك الا ضربتي من تركيا وصلتي لصربيا وكملتي البوسنة، فهمتي، ودخلتي لنفترض وصلتي للدولة اللي باغي توصل ليها، الطليان مثلا، انا نعطيك، انا ضربتيها من الرحلة الاولى وما كانش عندك توقفات بزاف، نعطيك واحد 1200 1300 الاورو، 1,060,000 ريال، 1,070,000 ريال، موصلك حتى للطليان. الدراري اللي ما تيكميوش، صحاب البلية هادوك عاوتاني حاجة اخرى، هادوك 1.5 مليون تكفيهم. الرحلة الاولى غتضرب رحله وحده وغتوصل بها ضربه وحده، ما كاينش ديك اللعيبة ديال الا ضربتي وعاوتاني رجعتي مشكل. دابا جيتي تضرب وتعاود ترجع، ما هي هما خطاف كتعطيه 200 اورو من اسطنبول للحدود، 200 اورو، واللي قطعك حتى هو تزيدو 50، ها شحال ولات؟ 250، هي 50,000 ريال. وكتمشي تقطع كدي معاك انت 100 اورو في الجيب ديالك ولا 200 اورو كضربها في الجيب ديالك حسب الماكلة والعيبات. الطريق هذا 100 150 200 اورو تكفيك في اليونان. تضرب الطريق ديال اليونان، واش خاصك عاوتاني واحد 200 اخرى ولا 100 عاوتاني من صربيا، فهمتي، تكملها مقدونيا ودخل كوزوفو، كوزوفو سميتو صربيا، وتكملها normal 200 200 في 200 وهي غادي هكا. بالنسبة للدراري اللي كيتزقرموا شوية، راه هذيك كما قلت لكم راه 1,060,000 ريال راه قداكم وموصلاكم ومشيطه، فهمتي، مشيطين كاع منا، تقدروا تشيطوا منا كاع. كما قلت لكم الخوت، اذا ضربتي من الضربة الاولى ودزتي مزيان، ضربتي وطحتي ديك الساعة غتولي في واحد، فهمتي، غتولي في واحد الاحصاءات اخرى عاوتاني، يعني انت خاسر كما قلت لكم 50,000 ريال وغادي تعاود ترجع. لا رجعتي دابا للحدود وخطاف عاوتاني باش غتلقاها بواحد الثمن رخيص صعيب، غتلقى غيغلي عليك، غيقول لك 3000 4000، كاين اللي تيقول لي 5000. واحد خونا راه كان معنا في المجموعة، واحد المجموعة كنت في الواتساب داخل ليها شحال هادي قبل ما نحرق، قبل ما نطلع لتركيا، يعني كان داخل معنا، كان بغا يضرب الرحلة هو وواحد الدري، المهم بلا ما نذكر الاسماء ديالهم، مشاو ضربوا الرحلة، هذاك هرب دخل اليونان، هذاك قطع الواد هرب، الاخر شدوا العسكر ديال اليونان محطوع عصا، رجعوا التواركه تا هما محطوع عصا، ولكن باش داروا مع الجميل، يعني كلا العصا وما سلموش، فهمتي، ما سلموش ال gendarmes ولا داو ال camp، يعني فهمتي طلقوه، مشى رجع لاسطنبول. بشحال رجع؟ تخيل معايا 5000 درهم. ما بغاوش يتفاكوا معاه، قالوا لي تعطينا 5000 درهم باش نرجعوا، صافي عطاهم 5000 درهم، رجع، فهمتي، بان محيطم محطم، رجع مدقدق، تخيل معايا بان مدقدق صاحبي، ورجع للسكنه ديالو وريح فيها، طالع فيها، فهمتي، دوز العذاب تا هو، راه دوز المدة ديالو، شدوه في ال camp، كان مخالف واحد المخالفة ورجعوه للمغرب، منع حتى هو نفس ال système بحالي تقريبا. الخوت هادشي اللي بغيت نقول لكم الخوت، فهمتي، ديروا بالكم، حداو راسكم، فهمتي، ما تاخذ شي خطوة تفكر فيها، وديروا هذا ال plan اللي قلت لكم ديال ال Ausbildung، راه زوين والله اخوتي الا ديروا. بالنسبة للدراري اللي ما عارفينش هذا ال plan هذا، اللي ما عارفينوش، دابا راه اليوتيوب وفهمتي وجوجل ومواقع التواصل الاجتماعي ولا اي حاجة كيبارطاجيوها مع بنات، اللي ما باغيش يستافد واللي ما باغيش يتقاتل، اللغة الالمانية غتقاتل عليها تصبر، فهمتي، ريح شد دفتر واقرا، تقدر تقراها في الدار كاع ما تمشيش تخلص لا مدرسه لا حتى لعبه، تقراها في الدار، تقرا تجتهد، كرد كرد كرد، 3 شهور في 3 شهور 6 شهور ولا اخويا توصل ل B1. ولكن تقاتلتي B1 غتمشي عاوتاني تدخل 3 شهور عاوتاني اخرى، لا بغيتي تدخل لمدرسة اللغة تزيد 3 شهور اخرى ودوز الامتحان، دوز الامتحان تما نيت باش زوينة، كدوز الامتحان تما كيعطوك الشهادة، كتخرج في وريقاتك قبلوك في l'Ausbildung، مع السلامة المغرب وهدايا يا خالي. واش نقول لكم اخوتي بالنسبة للدراري اللي تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، كنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل. نتمنى لكم حظ.